Zooby dooby pam para, zooby dooby param pam. Zooby dooby nache yung pagal stupid man. Zooby dooby bum para, zooby dooby bum bum. مرحبا أصدقائي الحلوين، معكم سيدرا من كنن سكول. اليوم راح نحل مع بعض تاسك 12 سكرا جي ار. يلا نبلش. نضغط على البلاس. هلا راح نجيب خلفية. طبعا اختاروا الخلفية اللي بدكم اياها. راح اختار هاي الخلفية. اوكي، هلا أنا راح أجهز معكم رقم 8 والباقي أنا مجهزيته من قبل. بنجيب مربع كبره شوي لونه أصفر مثلا، راح نكتب رقم 8. مو ظابط. هلا ظبط. هاي رقم 8. هاي الأرقام اللي أنا مجهزيتهم من قبل. رقم 15. وهلأ من ABC جنب الخلفيات راح نكتب 12 زائد 2 يساوي. طبعا نقدر نلون اللي بدنا اياه. راح نلونه مثلا لون بينك. هلا 12 زائد 2 كم؟ 12 زائد 2 كم؟ 14. فرقم 14 شو رح نعمل له؟ رح نجيب له لمس بعدين من purple message right. بعدين إغلاق. هلا 12 زائد 2 مو 17 أكيد، فرح نعمل له لمس مسج wrong. بعدين إغلاق. 15 لمس مسج wrong. بعدين إغلاق. 8 لمس wrong. بعدين إغلاق. 15 عملناها. هلأ الشخصية علم أخضر مسج what wrong. لا سيمو wrong. what is 12 زائد 2
يساوي، بعدين إغلاق، ويلا نشوف سوا. What is 14 right، 8 wrong، 15 wrong، 17 wrong. وبشوفكم بحل تاسك جديد. باي باي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.